يوم الخميس 4/6/2020 الله اكبر هروب الميليشيا داخل ترهون هاي فم ملغى الله اكبر الحق هاي مس الشهداء فم ملغى مس الشهداء فم ملغى وهذه مس الشهداء فم ملغى هذه مس الشهداء فم ملغى وينهم وين هربوا وين هربوا الكانيات وين هربوا في حدود ترهون الله اكبر الله اكبر ولله الحمد وكنا احنا ما تصفى الشباب مقدمين بعدها باذن الله ترونا حصار كامل تطيح ترونا باذن الله باذن الله ساعات وتطيح ترونا باذن الله للرجنة والله براهم للرجنة الله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر هاي هذا شو بشوفهم هذا ما قعد منهم لوال هاربات هذا الكانيات الهاربات وهاي فم ملغى هاي فم ملغى الله اكبر على ترونا باذن الله وهذينا جبال ترونا الله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر هاي غنيمتهم يا هاي امي ستة هاي مجعفل يا هارب الله اكبر مدخرة مدخرة وريحة فريق سعيد قيد زياد الله اكبر قوة طريقة بحركة الله اكبر لله الحمد زوز مش وحدة الله اكبر الله اكبر زوز والثالثة في الطريق الله اكبر لله الله اكبر لله الحمد قال لك لواء 106 لواء الهربات فم ملغى احنا الله اكبر سوق الخميس كنا فم ملغى قال لك جحيم جحيم الجلال هنا كان يقصف في العاصمه هاي صوره الكلب شركها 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 الكلب شركها شركها الكلب شركها الله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر الله اكبر الله اكبر يا خالد الله اكبر يا خالد الله اكبر دم الشهداء دم الشهداء مش شباب الحمد لله نزلناها منها منها واحد الله اكبر غنيمة غنيمة أخرى غنايم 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 الله أكبر الله أكبر هذا جاد الاختراب بس الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر هذا عبد الملك الله اكبر ربي يحسن الحال الله اكبر هذا الشخصير بتاعهم الله اكبر لله الحمد الله اكبر الله اكبر لله الحمد هاي هاو غنايم هاو غنايم راجل الكمية في فم اللقمة ال 165 مشاة مروحين ونتلاقوا معاهم انقلبنا لهم ثلاثة تايجر و10 سيارة غنايم وصلوا وقتي كمية في فم اللقمة فم الملغى الله أكبر خلونا البح توا الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربي ما أنا من زيارتك والله من زيارتك ال 165 اليوم قديم 165 في بوابة مفاهيم الملغى كبس ثلاثي الابعاد كبس ثلاثي الابعاد زايد قرقعد اللوحة زوز تايجراد و10 شدد وهذه منهم وهذه منهم الشباب طليعين وين هربوا باهي؟ هربوا ما فيش هربوا في مسح الخضراء الله اكبر الله اكبر بح غرامي تبح الله اكبر الله اكبر اسير ها اسير ها الله اكبر جاك قول لي راح الله اكبر قول لي راح قول لي راح الله اكبر الله اكبر ربي يحفظك الله اكبر خمي خلوده الله اكبر الله اكبر
الله اكبر رب يحفظك الله اكبر رب يحفظك الله اكبر رب يحفظك ان شاء الله.